سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. اليوم جبت لكم فيديو غير شكل، جبت لكم وصفة جزائرية أصلية تفكرنا في العراس واللمة الكبيرة، كسكسي عراسي باللحم غنمي وجريوات والسنارية والحمص، بنين عسل. تابعوني يا البنات تشوفوا الوصفة من الأول للآخر. هنا كنت ربيت زوز بصلات كبار في ال hachoir وحطيت عليها شوية زيت. البنات عقد ما يكون البصل ياسر عقد من ال bouillon تاعنا راح يجي خاطر وبنين، و parce que ال bouillon تاعنا ابيض، شتي المرقه البيضاء كل تكتري لها البصل وما تخافيش. انا كنت حطيت اللحم غنمي تاعي، حطيت عليه مغرف فلفل كحل ومغرف راس الحانوت ومغرف ملح، وخليتهم يتقلاو مليح مليح، يتبكبكوا في هذاك les épices وهذاك البصل حتى يتعسل خلاص. نزيد لحت عليه شوية حمص. البنات هنا كنت الحمص اختياري، كان اللي يطيبو وحده كان اللي يطيبو معاه، انا نحب نطيبو مع ال bouillon باه يجيني بنين. هنا البنات نخلي البرمة تاعي تتقلى مليح. بعد ما تقلات وحسيتها كملت خلاص، حمرت البرمة تاعي ما سخون وقفلت عليها. هنا البنات كنت عندي كيلو تاع كسكسي، ديت منه نص parce que درت غير الغدا بركة، وحطيت شوية زيت، ما حطيت حتى ما كاس ما حطيته، حطيت شوية زيت وحطيته يفور تفويره الاولى. هنا كي نخليه يفور رحت للبرمه تاعي طليت عليها، لقيت اللحم تاعي طاب، نحيته وحطيت الجريوات والسناريه الخضرة تاعي الطيب. شوفوا البنات اللحم كيما طاب معايا زبدة. ورحت نحيت التفويره الاولى، حطيت لهنا 3 كيسان ماء في رطل كسكسي، تحطي 3 كيسان ماء يجيك كل كعبة وحدها وما يجيكش هذاك السايش وما يجيكش المبلول خلاع، يجيك مليح خلاع اللي يشرب لك ال bouillon. هنا نخليه نص ساعة ولا 25 دقيقة يشرب ولا ربع ساعة، ça dépend الوقت اللي يشرب فيه تلقيه شرب. رحت فورته تفويرة تانية، حطيت له شوية زبدة وحليته. شوفوا البنات كل كعبة وحدها. ونحب هنا كي طاب كلش معايا قاعدة نحط في صحن التقديم. شوفوا البنات كيف ما ال bouillon اختار خلاص، اختار معايا خلاص. حطيت 2 غرام فلفل حار وراح نبدا نوجد صحن التقديم. ريحه المرقه تعمر الدار، والكسكسي جاي كل كعبه وحدها مفور بالفن، واللحم طيب يدوب، وجريوات اللي زادت البنه. هنا كنت كملت معاكم الكسكسي يا البنات. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime وتشتركوا في القناة وخلوا لي تعليقاتكم، قولوا لي واش رايكم في الكسكسي، واذا تحبوا طيبوه بالغنمي ولا بالدجاج. ونشوفكم ان شاء الله في وصفه جديدة دايما من طبخي البسيط لقلوبكم الكبيرة. تهلاو في رواحكم وتهلاو لي في القناة البنات ب j'aime والاشتراك، فضلا وليس امرا. البنات لهنا كنت كملت الفيديو، مع السلامة.